راكي حابة تنجحي؟ اما لا، مبروك عليك، راكي رايحة تموتي فاشلة. النجاح ما يبداش من الظروف، ما يبداش من الزهر، ما يبداش من المنصب. الظروف jamais كانت واجدة، والزهر يجي اللي راه يجري، ماشي اللي راه راقد ويندب. النجاح يبدا من بلاصة وحده برك، من المراية. يبدا نهار تقري باللي ما كان حتى واحد جاي يسلكك، لا دولة، لا زواج، لا ورثة، لا زهر. نهار تقبلي باللي انتي هو المشكل، تما برك تولي انتي هو الحل. الباقي كامل حكايات نتاع عزايج. اهلا وسهلا بنوارة القناة، ويا مية مرحبا بحراير بلادي، الفحلات الشاطرات من الشرق للغرب ومن الشمال للصحراء. اليوم جيت وجبت لكم معايا طاقة كبيرة. يلا حباباتي، معا ننجح. نبداو بأول وهم، واللي هو وهم الزواج والعلاقات. بزاف ناس حاطين في بالهم باللي الشريك هو السوبرمان اللي جاي يمسح دموعهم ويسقم حياتهم. والحقيقة المرة، الزواج والعلاقات مديورة للناس اللي واقفة، ماشي للناس اللي طايحة تحوس على عكاز. في بلاصة ما تضيعي وقتك تحوسي على شريك يسلكك، ابداي عادة الاستثمار في الذات. خمي في قيمتك وشطارتك انتي الاولى قبل ما تدخلي اي شخص لحياتك. الوهم الثاني اللي هو وهم المنصب والمعرفة. الكرسي ما يصنعش الراجل، الكرسي ما يصنعش المرأة الفحلة. شحال من واحد عنده منصب وعايش في الرعب، ما لحق حتى الحاجة. وشحال من وحدة من بيتها بالتليفون نتاعها دارت مشروع ودخلت منه الذهب. قيمتك في واش كاين في راسك وفي يدك. على بها نقولك ابداي عادة صناعة الأثر، بيني شطارتك للناس، اخدمي على روحك من دارك حتى تولي انت ال brand، والمنصب هو اللي يولي يحوس عليك. الوهم الثالث اللي هو وهم الظروف. إذا تستناي حتى تسقم الظروف وتصفى الحالة 100% باش تبداي، ما راحش تبداي كاع. النجاح أصلا يتولد من رحم المشاكل. اقطعي هاد الوهم وبداي عادة الخطوات الصغيرة اليومية. نعم أختي، عادة الخطوات الصغيرة اليومية. على بالي عندك تربية، عندك الضيق، التعب، معليش أختي، الهدف تاعك هو الأول. اخدمي يا لو كان ربع ساعة في اليوم، المهم تبداي بالشي اللي عندك وفي البلاصة اللي راكي فيها. ابداي أختي، ما تستنايش. آخر وهم اللي هو وهم الزهر. أسهل حاجة يديرها الإنسان العاجز هي يشوف واحد ناجح ويقول انت زهرت لك. الزهر ما يروحش يدق على واحد راقد حتى 12 تاع النهار. الحظ الحقيقي هو نهار تتلاقى الفرصة مع الإنسان الواجد. نعم، الفرصة مع الإنسان الواجد. أرمي عليك هاد الوهم وبداي عادة نوضة بكري والتخطيط. وجدي روحك، تعلمي، كتبي أهدافك. نهار تفتح الطاقة نتاع الفرصة تصيبك واجدة، طيري بيها. بداي اختي بداي. ودركا يا خواتاتي، بعد ما هدمنا الاوهام وعرينا الحقيقة، ما نقعدوش نندبو في زهرنا، نستناو الريح يجي صوتنا. لازم في بلاصة كل كذبة كنا عايشينها نغرسو عادة جديدة. نعم، عادة جديدة ترجعنا للواقع وتصنع نجاحنا. عادة. تردنا فحلات وحراير حقيقيين. عادة تخليك تنوضي كل يوم وانت تضحكي وتقولي اليوم انا اللي نبني حياتي بيدي، ماشي الزهر ولا الناس. ارواحوا دركا نزرعوا مع بعض هاد البذور تاع الخير، نزرعوا عادات جديدة، نستثمروا في ذاتنا خطوة خطوة، نزرعوا عادة الخطوات الصغيرة اليومية، النوضة بكري، التخطيط، نتعلموا حاجة جديدة، نستثمروا في ذاتنا. هذه هي خياتي، خطوات سهلة إن شاء الله توصلنا للنجاح. شفتوا هاد العادات الصغار هما الساس تاع البنيان، نزرعوا اليوم ونحصدوا غدوة. تهلاو في رواحكم، وراني نستنى في الحراير يحكولي في التعليقات واش هي أول عادة رايحين تبداو بيها. سلام.